الفيديو ديال اليوم غادي يكون على الاوتاكو اللي بزاف ديال التعليقات تكرروا بغاوني نهضر على هاد الناس. الاوتاكو بكل اختصار هما ناس مدمنين على المخيات ديال الشينو. الا حبست الفيديو هنايا غادي نتعرض لاكبر سبان سمعتو في حياتي. سيدي الاوتاكو هما ناس محبين المانغا والانمي الياباني، صافي سالينا. كاين اللي ما كيكونش عارفني انني ضاحك بعض المرات. المهم نشرحوا كلشي بالخشيبه، ولكن كيفاش غتقنعني بلا الاوتاكو انسان عادي ومتبع واحد الانمي اللي فيه اكثر من 1000 حلقه وباقي ما سالاش. وهو انا براسي كنتسنى اوضه يا مجنون يسالنا فلاش باك ديال خونا في المانغا، ولكن هادشي هذا كامل كيبقى حاجه عاديه. اللي غادي نشوفوا اليوم هو شي حاجه اللي خرجت على السيطره. هاد النماذج اللي غادي نشوفوا غالبا غادي يكون تصادفتي معاهم، حيتاش بداو تيكثروا بواحد الدرجه اللي ما يمكنش. وسواء كنتي كتفرج في الانيم ولا غادي تكون شفتي التصرفات ديالهم وقلتي واش بصح هاد الناس هادو عندهم مخ ولا لا. معكم سفينكس من قناه سفينكس تي في ونبداو الفيديو. All my fellas. All my Bankai. 神羅転生 fellas. All my fellas. وقبل ما نبداو الفيديو الدراري شكرا بزاف على الدعم اللي كان على الفيديو اللي فات. طلبت منكم 200 لايك ووصلت في واحد الوقت اللي قياس. كنت نحط هذا الفيديو هذا في ذاك الوقت، ولكن للاسف كما كتشوفوا هادشي اللي واقع في غزه كان بدا ديك الساعه وكنت اجلته وقلت لكم في الانستغرام. وهذا الفيديو هذا ماشي هكا، كان غادي تحط بدلت فيه شحال من حاجه، وهذه هي الفيرسيون الاخرى كما كتشوفوا كانت انترو وكانت شحال من حاجه. المهم فيها خير الدراري، واخا تعطل زدت فيه شحال من حاجه زوين. هادشي ضروري نقولوا حيتاش كنت وعدتكم. والمهم شكرا بزاف على الدعم اللي كان، وما تنساوش دعوا مع خوتنا في فلسطين بالرحمه للناس اللي كيموتوا كل نهار، وبالشفاء للجرحى والصبر للناس اللي كيتعرضوا للظلم تماك كل نهار. وهادشي اللي كاين. وندوزو للموضوع ديال الفيديو. اول حاجه نبداو بها هو المعنى ديال الاوتاكو. الاصل ديالها في اليابان تتقال على الناس المحبين للانيم والمانغا وحتى الجيمنج، اما في بقيه العالم تعرفت عندنا غير بالانيم والمانغا صافي. وفي اليابان نيت الناس الكبار تيقولوا على دوك الدراري اللي تيبقاو بزاف في الدار ومتعلقين بالاجهزه الالكترونيه، بحال مثلا انت تبقى بزاف في الدار تتفرج في انيم ولا كتلعب في البيسي ولا بلاي ولا في التليفون تلعب في فريوا. ديك الساعه الا كنتي في اليابان تخرج الام ديالك وتقول صاحبتي يا خويا دير عندي واحد الولد اوتاكو. حلف صافي دابا عرفنا شنو هو اوتاكو، ندوزو نشوفوا شنو هو الانمي. حيتاش قبل كنت درت واحد الفيديو غير بالضحك كنت قلت انه رسوم ديال الشينو، وبزاف كانوا كيسحبوني واش كنهضر من نيتي. قال لك لا راه ديال الجابون، ويه بصح راه هو رسوم ديال الجابون. وكاينين قال لك اللي ماشي رسوم اصلا، والا ما كانوش رسوم شنو غيكونوا ادوار حقيقيه كيمثلوهم بصح. كيجي لي فاي كيمثل في اتاكون تيتان تيكمل تيخلصوا مع راساتو تيمشي يضرب بريكول فون بيس يمثل انه راه حيتاش عندهم نفس المؤدي ديال الصوت هكا تيتسحبوا ميم. هذا هو التصور اللي عندهم ان الانيم ماشي رسوم. والمهم سيدي الانيم رسوم متحركه يابانيه، رسم وكيبقى يتحرك. المهم ماشي من هذه البساطه هذه، ولكن المهم اون جينيرال هذا هو البرانسيب ديالو. والرسوم المتحركه اليابانيه كتسمى انيم، والرسوم المتحركه الامريكيه كتسمى كارتون. المهم الاغلبيه عارفين هادشي هذا، كنشرحوا غير لهذوك اللي عاد يتفرجوا غير هكاك عشوائيا ما فاهمين حتى حاجه، ولا هذوك اللي 2023 هادي وما سامعينش بالانيم اصلا. وكاين ولد الحاجه فاطمه تيجي تيقول لك ورق لي على هذوك يتفرجوا في داك الشيء ديال الدراري الصغار. هاد الصوت هذا تنقول لهم مرحبا بك في 2023. الناس كيديروا الجيمين كيتفرجوا في الانيم، هادشي ما تيقتصرش على شي عمر محدد. كما كاينين العاب غير ديال الناس الكبار ما يقدروش يلعبوهم الدراري الصغار. حتى الانيم فيه تصنيفات عمريه كتار، بحال مثلا بالنسبه للدراري الصغار كاين تصنيف سميتو الكودومو. هاد التصنيف هذا كيناسب الاطفال، تيكون داكشي مناسب عقلهم ومسالم. المهم ما تخافش على الدراري الصغار منه. ولكن اغلبيه الانميات اللي مشهورين ديال الناس كبار، يعني حتى الا عطيتيه للدري صغير يتفرج فيه ما غاديش يوالم من العقل ديالو. اللي التصنيف ديالهم كاين اولا الشونين ديال المراهقين وانت طالع، وهذا هو اشهر تصنيف الحكم ان هذه الفئه ديال اللي تكون كثيره في المجتمع. تصنيف اخر اللي هو السنين واللي تيكون الفئه ديال بلس 18 اللي كيكونوا المواضيع ديالها جديين شويه، عندهم علاقه بالفلسفه ولا بالسياسه ولا بالتاريخ اللي ما يمكنش كلشي يفهمه. وفي نفس الوقت اللي الاغلبيه كيتفرج غير في المطايفات وكذا ما تيفهمش الجوهر ديال القصه بالضبط شنو باغي توصل. ونتمنى انني كون شرحت كاع المفاهيم اللي دازوا ووضحت بعض المغالطات اللي كاينين. ولا شي كامل اللي قلت غادي تفهموا ان الانيم وسيله ديال الترفيه، وحتى الا تاثرتي بشي حاجه تاثر بشي حاجه اللي مزيانه تستافد منها. بحال انا شخصيا كنأثر عليا واحد الانيم اللي من اول الانميات اللي تفرجت فيهم اللي هو هاجيمي نو ايبو، انيم ديال البوكس. التاثير اللي كان دار عليا هذا الانيم هذا كان كبير بزاف، اللي خلاني من الوقت فاش تفرجت فيه وانا كنتريني وتنتهلا في الصحه ديالي وماشي اي حاجه كناكلها. كان هذا تاثير زوين والفضل تيرجع لهذا الانيم هذا اللي تفرجت فيه. وكاينين الناس اللي غادي نهضروا عليهم اليوم اللي اثر عليهم الانيم واحد التاثير اللي صافي عقلهم شدوا لاحوا في بركاس ووصلوا واحد الحاله اللي حتى السبيطار ما يبقى يقبل عليهم. والنوع الاول اللي غادي نشوفوا حالته معقده واحد الشويه، واه بزاف ماشي شويه. كنا شفنا بحالهم فاش درنا فيديو على دوك الفانز ديال البي تي اس الزومبي منهم من طبيعه الحال، فاش كنا شفنا انهم كاين شي وحدين كيعتقدوا
انهم غادي يتزوجوا بشي عضو من اعضاء البي تي اس، ولكن اللي كيسحبوا راسهم مزوجين به وكيهضروا معاه كل عشيه. وهادو بعدا نقدر نتفاهموا واحد شويه، حيت كاينه واحد الاحتماليه ماشي مستحيل، كاينه واحد الاحتماليه ديال 1 على 1 وبقدر الاصفر من هنا للكركارات ان هادشي غادي يقدر يوقع. يقدر مثلا يضرب شي نيزك الارض يبقى غير هو وياه في العالم يموت كلشي، والله اعلم ديك الساعه تقدر تجرى شي معجزه ويتلاقى، واخا هو في كوريا وهي في المغرب قهويه، المهم تقدر تجرى شي حاجه ويتلاقى، وديك الساعه غادي يحاولوا يتزوجوا ويتكاثروا باش يرجعوا الجنس البشري كما كان. واخا ما عرفت كادي يديروا لها هي عنده 30 هو عنده 30 ويلي ما دابا تيوجدوا في السبان دابا في لي كومونتير، وراه غير زلات لسان ديك الساعه غادي نحيدها في المونتاج صافي. كونوا على خاطركم بي تي اس سيدي دراري ماشي دريات. كما قلنا واخا ما عرفت كيفاش غادي يديروا لها هو عنده 30 وهي عندها 10 سنين زياده 2013. والمهم عدا كما قلنا هادو تيبقاو شخصيات كاينين في الواقع، تقدر توقع شي كارثه ولا شي حاجه، المهم ما عرفناش شنو غادي يجرى من هنا لقدام، كلشي كاين. عطيتهم فكره دابا غادي يضلوا يدعوا علينا بالكوارث باش يتلاقاو معاهم، ولكن على الاقل نقدر نتفهم هادو واخا هما زومبي، وما يمكنش نتفهم ولا ندخل العقليه هادو اللي بغا يتزوجوا بشخصيات اللي ما كاينينش، شخصيات خيالي وراه عايشين الدور النيت، راه ماشي زعما غا كيضحكوا ولا شي حاجه. يقدروا يبانوا لك في لي كومونتير مره ولا الا دخلتي للتويتر غتشوف شي هضره تيقولوا راه بنادم راه هرب ليها صاحبي، ولا فين ما كنتي فيسبوك ولا في تيك توك ولا في انستغرام تكتب في الروشي الزوجات وكتب اي شخصيه اللي عندها فانز ديالها بزاف وتشوف شحال من وحده غادي يطلع لك. كاينين شي وحدين دايرينها غير بالضحك، ولكن كاينين شي وحدين اللي مجرد انك تهضر على ديك الشخصيه ولا تقلل منها ولا غير بالضحك تقول شي هضره عليها غادي يدير لك بحال كما تيديروا لك دوك الزومبي ديال بي تي اس فاش تجبد بي تي اس. وما عرفتش هاد البنات هادو واش بيجيبوا لك الهبله ديال الكيبوب يطبقوها في الانيم ولا ما فهمتش. خاص هاد البنات هادو يفهموا ان مثلا جوجو راه شخصيه ما كايناش، راه غير الكاتب اللي كتبها راه ما كايناش. عارف ان هادشي هذا راه واضح، ولكن والله يمكن هاد الناس هادو ما فاهمين هاد الفكره، وما عرفتش هادشي علاش كثير اكثريه في البنات ما تلقاش زعما دري داير زوج روبين ولا شي حاجه، المهم قليل بزاف نادر. المهم الدريات ديروا عقلكم من هاد الهبال هذا ولا غادي نجمعوكم وغادي نصيفطوكم لبلاصتكم حدا ثاني. هاد الهبال هادي ديال بي تي اس بلا ما تبقاو ديروها لنا هنا، راني غير ضحكتني تاخذوا هضرتي بجديه. ندوز لواحد النوع اخر اللي هو اكثر نوع تيشكل ضرر على صحتنا. انا بعدا صافي سالاو بعايا قهروني في صحتي وليت غادي غير بالدوايات. من نهار كنا شنا واحد المثال كنا شنا قبل اللي كنا دويناه اللي غادي تلقاوه في الريلز ولا في الشوم. لهذا النوع هذا بكل اختصار سمحوا لي الدراري بزاف على الشيء اللي غادي نوريكم. الخوت هاد الكرينج راه كيهلكني في صحتي بالرجوع. سمحوا لي كان عليا نعلمكم بسيمانه ترينيو قبل ما تشوفوا هذا المنظر هذا، ولكن مزيان مني صدمتكم باش تولفوا. وكما كتشوفوا بكل اختصار هادو بنات كيبقاو يديروا هاد نداء التزاوج وكيلبسوا هاد اللباس هذا باش يبانوا زعما كيوت بحال دوك البنات ديال الاني، ولكن المشكله هو باش ما كيحاولوا يبانوا كيوت باش ما كيتزاد الكرينج وكيبانوا بيكمي. هذاك الشيء غادي نسبه وتناسب، والبلان ان هاد الشيء هذا كان مده وهو بعيد علينا. كتشوف ناس في دول بعيدين عليك كيديروا هاد الكرينج هذا في تيك توك وتيبقاو يحطوه، حتى ولينا مؤخرا تنشوفوا هاد الشيء هذا كاين في المغرب بحال ليكزامبل ديال داك النهار اللي كنا شفنا واللي غالبا غتكون تصادفتي معاهم. بحال انا واحد النهار كنت حطيت واحد ستوري قال لي واحد شنو هو احسن انيم عندك، قلت لي ستاينز جيت. جات وحده بدون سابق انذار صيفطات لي واحد الاوديو كنت تقلد فيه واحد الشخصيه اللي كاينه في هذا الانيم. سمعت الاوديو حاشاكم كنت مغدي بالرفيسه ترديت هذيك الساعه. بليز الدريات كيسوا عنا من هذا الكرينج، الدراري اللي كيوت راه ماشي ديك ياميتي هي اللي غادي تردك كيوت ولا شي حاجه. والمشكله الاعظم تلقى دري بعقله مثلا حتى هو بدا تيدير التصرفات هذه. المهم الدراري ردوا البال هادشي هذا باقي ما كاينش عندنا بزاف كاين برا، ولكن بنادم يحضي راسو كلشي تيبدا من الزيرو، كل الطرق تؤدي الى روما. تفرج في الفيديو اللي قبل وديك الهضره اللي قلت تماك طبقوا على هذا البلان حتى هو. خلينا من الدراري والبنات اللي كيديروا فويس اوفر تيعرفوا يقلدوا الصوت ديال الشخصيه بالضبط وتيعرفوا اللغه اليابانيه حتى بحال واحد اليوتيوبر سميتو ايريتو كنت نتفرج فيه تيهضر مع جابونيين بحال هو منه، والصوت ديال اي شخصيه كيقلد بحال هادو. ما كندويش عليهم اصلا تيديروا شي حاجه بعد اللي مزيانه تيتعلموا اللغه هاني. كندوي على هادوك اللي تيشدوا التخت ديال الجابونيه وكيبقاو يرددوه باش يبانوا زعما كول ولا كيوت. المهم ما فهمتش انا هذوك الناس شنو في عقلهم. وندوزو للنوع الاخر اللي خلاسو مع خايبه على الانيم وعلى الاوتاكو كاملين، واللي تقدر تكون انت منه وما عايقش. بحال مثلا نجي نقول لك بوروتو هو احسن انيم في العالم، وهذه غير جمله طلقت عشوائيا وصافي، ولكن كاين اللي غادي يجيو يبقى يسبوا علاش كيفاش هو احسن انيم في العالم، انت حمار انت هادي، وبدا السبان عليك ما تعرف منين تيجي. وهادو هما المتعصبين ديال الانيم، كيجي كيبغي يفرض عليك الراي ديالو وانت يشوف كيدير انت داكشي اللي قال هو اللي خصك تقول انت
حتى يوصل. كاين مثلا اللي عنده احسن انيم هو بليتش، لا صافي حتى انت يكون هو احسن انيم عندك، شو كيدير؟ وهاد الناس هادو هما اسهل الناس تقدر تستفزهم، هما اللي تنبقى انا نستفزهم تنقول لهم الانيم مخيات ديال شينو. وكنزل تحت ديال الفيديو كنلقى مطرطق بالتعليقات لا الانيم ماشي مخيات وكذا واش انت حمار وهادي، والتعليقات ديالهم تيساهموا ان الفيديو يطلع. يقدر يكون هذا خبط مني، ولكن كاينين شي ناس مساكن ما عارفينش، كاين اللي كيبان ليه انيم غير تخربق بداك السبان ديالك غادي هو يكره هذا الانيم كاع. واكثر فانز اللي كيمثلوا هذه القاعده ديال ان الانيم ديالهم واعر، ولكن الفانز هما اسوء فانز شفتهم في حياتي. نقدر نقول لكم ان هاد الفانز هادو تيجيو في المرتبه الثانيه من بعد الفانز ديال البي تي اس. يا سيدي خصكم تقبلوا هذا الشيء، في بعض الحالات راه تكونوا متساويين معاهم كاع. تقدروا تكونوا عرفتوا الفانز ديال هاد الانميات هادو اللي غادي نهضروا عليهم، ولكن اللي ما عرفهمش غادي نعطيهم لكم بالطريقه ديالي. غادي نحاول نقدم لكم الانميات ديالهم بجوج بطريقتي الخاصه، وحاولوا تكليبيو هاد التقديم هذا اللي غادي نعطيكم وحطوه في ريلز ولا حطوه في تيك توك وشوفوا رده الفعل ديالهم. المهم اللي ما عمرو تفرج في هاد الانميات هادو راه زوينين، راه غير انا غادي نعطبهم في التقديم هذا وصافي. المهم مستعدين نبداو. الانيم الاول تيبدا بواحد الدري صغير كان مع واحد الربعه ديال القطاطعيه، كانوا حاطين كرموسه كلها ولا كيتجبد، موراها قال انه هو اللي غادي يولي الشاف ديال القطاطعيه في العالم. ومن بعد مشى يجمع الربعه ديال واخا لقى فيهم غير 5 اللي بنات، وهاد الخمسه هادو براسهم واحد فيهم سكيري تالف على الطريق، وواحد الروح ديال التعناب، وواحد كذاب عنده منقار ماشي منخر مره تينشرو فوق الحوايج، وجوج دريات وحده ماتيرياليست وحده قاتله الاكتئاب. ومكملين الفرقه بواحد النمس وسر ديالو وماكينه ديال الصابون وجيف. وباش يولي الشاف ديال القطاطعيه خصو يلقى واحد الخزنه اللي خلاه الشاف ديال القطاطعيه القديم، اللي باش يجبدوه غادي يذبحوا هذاك النمس اللي زوري، غادي يذبحوا داك السوسي اللي معاه. ومورا 70,000 حلقه اللي خصك تكون بديتيها من 2006 وما تساليها حتى المونديال ديال السعوديه، غادي تكتشف ان دوك القطاطعيه ولاد الكلاب كانوا دايرين ليه المعجون في ديك الكرموس. ومورا هذا الوقت كامل وداك المعجون عطى المفعول ديالو، السيد ولا تيضحك بلا هوامس وصافي. هذا ما كان. هذا الانمي هذا سميتو ون بيس، وهذا هو احسن تلخيصات القائمه، لا ما يطلع لك شي واحد راه الشيء اللي جاري فيه بصح. والانيم الثاني كيبدا بواحد الدري هو وجوج بنات عايشين في واحد البلاصه داير بها الصور، حتى جا واحد عراج ريبوا عليهم، وجات واحد عراجه كلات لهم مو من تما، قال الله يرزيني فمي ما نخلي فيهم شي واحد، واخا مورا ترزا فيها هو اصلا. من بعد لقى راسو ولا حتى هو تيولي بحالهم. من بعد ضربات واحد البروشه هي شوط مشى لعند واحد السيده قرا عليها الزبر ولا هو الشاف ديالو، دارت ليه في الخو من انه يصفي العراجات، قال اجي تصفي كاع الناس اللي كاينين في العالم كامل، بغا يخليها الدريبه اللي كان عايش فيها. من بعد حتى واحد ما عجباتو هاد الهضره هادي، وشكون اللي غادي يفراني في الاخر؟ هذيك اللي كان بغى يتزوج بها، لقات قاتلها في الحلقه الاخرى. المهم واحد الروينه من عاودش، ومن هاد الطيران ديالو كامل في الاخر هو يولي حمام وصافي. هكذا سال هاد الانمي. هاد الانمي سميتو اتاك اون تيتان، وهذا احسن تلخيص غتلقاه لي، ما كاينش اللي بقى يطلع عليك يقول لك كاين شي حاجه ما احسن. وهكذا عرفتوا الفانز اللي كنت كنقصد لكم، الفانز ديال اتاك والفانز ديال ون بيس، هادو هما اسوء فانز ديال الانمي اللي عرفتهم البشريه. نتحداك دابا تدخل شي جروب ديال ون بيس وتقول لهم راه ون بيس انمي عيان وطويل وما فيه ما يتشاف، ولا شي جروب ديال اتاك تدخل تقول لهم راه كاين شي انمي احسن من اتاك. تقدر تدخل شي جروب ديال العنود وتحط فيديو ديالك انك تاكل في الكرعين ديال البقر، ونقدر نضمنك انه غادي تخرجوا ما غادي يقدروا لك والو، غادي يسامحوك وصافي. ولكن الا مشيتي درتي هادشي اللي قلت لك في جروب ديال اتاك ولا ديال ون بيس، الام ديالك مسكينه تاخذ واحد السبه اللي عمرها ما خداتو مسكينه في حياتها. الفانز هادو متوحشين لواحد الدرجه اللي مين تقدر تحط فيديو لا علاقه بالموضوع، مثلا على اغتيال ولي عهد نمسا، هبط لي كومونتير يقول لك ون بيس عمك ولا اتاك عمك، مالك كتشوف صح عليك اش بغيت. وهاد الجمله هادي نقدر نقول لكم من نهار بدا الانمي من البدايه ديال القرن العشرين حتى لهاد الوقت اللي تنعيشوا فيه دابا، هي اكثر جمله كرينج وطلعت لينا في راسنا، وراه اغلبيه هادو تلقاهم اصلا غير سامعين بون بيس ولا شايفين في يوتيوب، وتقول لي السلام عليكم يقول لك ون بيس عمك، تقول لي اخويا بغيت نسولك غير على طريق السبيطار يقول لك لا ون بيس عمك. والحرب اللي نايضه بيناتهم بلا ما ندوي عليها حتى هي خصها فيديو بوحدو. داكشي علاش غادي نكتفيو غير بهادشي هذا اللي قلنا دابا، نقول لا الدراري دوبارك عليكم من هادشي هذا، تتبانوا غير بحال دوك البنات اللي تيقولوا بي تي اس تاج راس، وحتى اللي تيبغي يزعم على ون بيس يتفرج فيها تيشوفكم صافي تيقلب عليه تيسحب واش ون بيس هكا تيرد بنادم. نفس الهضره تنقولها على اتاك حتى هو. كونوا الدراري مطلقين شويه ما تبقاوش مزموتين، راه الانمي تختار اصاحبي للمتعه ماشي باش تبقاو تفرضوا على بنادم، وتقبلوا الراي ديال الاخر، راه كل واحد هاز عليه واحد الانمي وكل واحد عنده الراي ديالو. كاين اللي هاز عليه سبونج بوب كاع، هادو الدراري ماشي انمي راه قلت، وراه الانمي في الاخر تيبقى غير مخيات ديال شي هو، ما ديروش عليه هاد الحاله هادي كامله. والمهم الدراري هذا ما كان في الفيديو، خلوا لايك وسبسكرايب، تهلاو في راسكم تهلاو في الوالدين، نتلاقاو في الفيديو الجاي.